الله وبركاته. من السهل انك تنتقد الاغنياء في عمليات الشراء المبالغ فيها، لكن خلينا نواجه الامر. لو جات لك الفرصة انك تمتلك اكتر بكتير من المال اللي بتحتاجه علشان تعيش حياة كريمة، وقتها هتتغير اغلب معاييرك، واول شيء هتفكر فيه هو الانتقال لمنزل فاخر وغالي وفرشه بافخم انواع وماركات الاثاث وشراء سيارة بالملايين. وبعد كل ده لو كان لسه معاك فلوس كتير هتلاقي نفسك بتشتري اشياء غريبة جدا لا يمكن كنت تتخيل في مرة انك تدفع الضخمة او التعابين من الاساس. فما بالك باشخاص بيتخذوا من التعابين الضخمة دي حيوانات اليفة. في الولايات المتحدة الامريكية يباع سنويا الاف التعابين المختلفة كحيوانات اليفة، وبيتراوح سعر بيع التعبان الواحد من $20 ل $100. لكن تعبان لافندر الباينو بول مش تعبان عادي نهائي. بسبب جيناته الوراثية بيظهر على جسمه علامات صفراء واضحة جدا ومبهرة للعين، وبيمتلك التعبان عيون حمراء ومرعب الى حد ما، لكن مع ذلك هو مش من ضمن فصائل التعابين الخطيرة على الانسان، وبيتم بيع السلالة الاصلية منه مقابل $40,000. لو ذكر موضوع أغرب الحيوانات الأليفة قدام الناس، عادة من الحيوانات اللي بتيجي في ذهنهم الشمبانزي، وبيبلغ متوسط عمر الشمبانزي 60 سنة. فقبل ما نبص على مشكلة غلو سعر الحيوان الأليف ده، لازم نركز كمان في مشكلة تانية، وهي إن في أماكن كتير في العالم بتحرم تربية الشمبانزي كحيوان أليف، والسبب إنه بيحتاج رعاية خاصة، لأنه في وقت هيجانه بيتحول لمخلوق خطير، وممكن جدا إنه يتسبب للإنسان بإصابات خطيرة ممكن أحيانا تصل للموت. وبجانب كل ده هتحتاج لتوفير أكتر من 2 كيلو من الطعام يوميا، ومكان واسع وكبير علشان يلائم حركة الشمبانزي المستمرة. أما بالنسبة لمشكلة السعر، فأحب أقولك إن الشمبانزي الواحد سعره بيوصل ل$60,000. عادة الناس انهم بيربوا الدجاج علشان يحصلوا منه على البيض واللحم، لكن الموضوع بيختلف شوية فيما يتعلق بدجاج ايام سيماني او ما يسمى بالدجاج الاسود، وبيمتاز الدجاج ده بلونه الاسود القاتم. وبتتواجد الفصيلة النادرة دي في اندونيسيا، ووفقا للاحصائيات فالسلالة دي تعتبر من اندر فصائل الدجاج حول العالم. والغريب ان في اندونيسيا بيعتبرها السكان المحليين انها سلالة مرعبة، وبيقولوا كمان انها بتاكل لحم جنسها. وبيبلغ عدد السلالة دي في العالم كله تقريبا 3500 دجاجة فقط، والزوج الواحد منها بيتباع مقابل $5,000. ممكن تتصور ان الخنفساء مش مناسبة علشان تكون حيوان أليف، لكن في اليابان بتشتهر الخنفساء جدا كحيوان أليف، وخاصة خنفساء الآيل. خنفساء الآيل بتمتلك قرون طويلة بتخليها زي المخلوقات الوحشية، وده كمان بيخليها غالية جدا مقارنة بالفصائل التانية من الخنافس. ومعروف عن خنفساء الآيل انها بتستخدم القرون دي في اي شجار بيدور بينها وبين اي معتدي، وبتستخدمهم كمان في اصطياد الطعام، وبيوصل سعر الخنفساء الواحدة منه ل$89,000. بيحتل الحصان العربي الأصيل المركز الأول بلا منازع في جودة وأصالة الخيول على مستوى العالم، فهو واحد من أقدم سلالات الخيول في العالم كله، وبيرجع أصله لأكثر من 4300 سنة، وبيتميز ببنيان جسدي مذهل يبهر أي حد، بالإضافة كمان لحدته ومهارته العقلية واللي تساعدك في الاعتماد عليه بشكل كبير. وبيسيطر الحصان العربي الأصيل على كل سباقات الخيول العالمية ورياضات ركوب الخيل بشكل عام، وبسبب كل الدوافع اللي ذكرناها فالحصان العربي بيوصل سعره ل$100,000. لو كنت من محب الطيور فأكيد هتحب انك تضيف طائر التوكان لقائمة الطيور اللي تحب تربيها، بس الأمر مش بالسهولة دي، لأن التوكان بيحتاج لنظام غذائي خاص، وبيحتاج لمساحة واسعة علشان يقدر يتحرك فيها بمنقاره زي ما يحب. وصرح العديد من مالكي التوكان انهم ندموا بعد شرائهم للطائر ده، والسبب انه سلب منهم حياتهم فعليا في الاعتناء بيه. وبيرجع اصل طائر التوكان لامريكا الجنوبية، وبيبلغ سعر شراء الطائر الواحد $8,000، وده طبعا غير متضمن الآلاف التانية اللي هتنفقها علشان توفر له الطعام المناسب ليه والمساحة اللي يقدر يعيش فيها وهو مرتاح البال. يعتبر قط السافانا من أكتر الحيوانات الماكرة في مملكة الحيوان، وبيتميز جسمه بالطول المبالغ فيه والخطى الواسعة، وبتخلط الفصيلة دي بين القطط الإفريقية والقطط المنزلية، وبكده بيتمتع صاحبها برؤية القطط البرية بشخصية القطط المنزلية. وبيسهل التعامل مع الفصيلة دي من القطط طالما إنك ربيتها من أول الصغر، وكتير بيقولوا إن سلوكها مشابه لسلوك الكلاب، وبتحتاج كمان لانتباه أصحابها أكتر بكتير من القطط المنزلية العادية، لأنها ما بتحبش أبدا تفضل وحيدة. وسعر القط الواحد من فصيلة قطط السافانا بيوصل ل$20,000.
بتستخدم فصيلة كلاب البيج سبلاش لحماية قطعان الخراف الكبيرة، ولو بصيت لمظهرها هتلاقي ان مظهرها وحشي فعلا، وده بالاضافة لان وزنها بيفوق وزن الانسان بكتير. وبالرغم من كل ده الا ان كلاب البيج سبلاش زيها زي بقية الكلاب لها جينات التودد للانسان وحبه، واصبحت الفصيلة دي من فصائل الكلاب النادرة جدا، واصبح مظهرها مظهر مصاحب للثراء. ففي عام 2009 دفعت سيدة صينية $500,000 مقابل كلب واحد من فصيلة البيج سبلاش، وبعدها بسنة واحدة بس تم بيع كلب تاني من نفس الفصيلة ب1.7 مليون دولار. وفي عام 2011 انخفض المعدل نسبيا واتباع كلب آخر لثري صيني مقابل 1.5 مليون دولار. يعتبر قرد ديبرازا واحد من أغلى القرود الموجودة في العالم، وفي إفريقيا بيتخذ السكان المحليين كحيوان أليف. وبيتميز القرد ده بغزارة وكثافة شعر جسده، بالإضافة لأنه بيمتلك لحية بيضاء زي الرجال الكبار في السن، وبيقع مكانه الأصلي في غابات وسط إفريقيا، وبيتواجد في معظم حدائق الحيوان في العالم. لكن لحد النهاردة لم يتم عمل قانون تشريعي ليه كحيوان أليف. وبيمتلك القرد شخصية قوية وبيقوم بسلوكيات تشبه كتير سلوكيات الإنسان، بالإضافة كمان لأنه سريع التعلم جدا، وبيوصل سعر القرد الواحد من 10 ل 15,000 دولار. يعتبر الببغاء الأسود واحد من الطيور القاسية جدا، وبيحتاج لمدة تتراوح من 3 ل 4 ساعات يوميا علشان يستمتع في الهواء الطلق خارج القفص. ومن أكتر العادات الغريبة للببغاء الأسود هي طريقته في جذب الإناث، لأنه بيقف على حافة الأشجار ويبدأ يخبط باستخدام قدميه علشان يصدر موسيقى جميلة تجذب الإناث. والأغرب من كده إن كل ببغاء له طريقة مختلفة عن التاني، وكل أنثى بتعجب بصوت مختلف عن التاني. وبيوصل سعر الببغاء الواحد ل 16,000 دولار. يا ترى ممكن تدفع كام في حيوان أليف؟ وإيه هي أكتر الحيوانات الأليفة المحببة ليك؟ سيبولنا رأيكم في التعليقات، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش اللايك.